عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين، ان شاء الله زينين. وياكم دائما اخوكم احمد. ان شاء الله راح انزل لكم فيديو. طبعا قبل كل شيء انا اشكركم على دعمكم هذا اللي وصلني الى 92 مشترك القناة مالتي. طبعا انا كلش كلش اشكركم وحبكم على راسي كلكم، من اصغركم لاكبركم، وانا اخوكم دائما الصغير احمد. وان شاء الله انزل لكم مقطع فيديو جديد ان شاء الله. بس عندي هاي هسه فيديو راح اصوره، بس خلينا نكمل. ان شاء الله راح انزل لكم فيديو وراه، وان شاء الله حيكون بالاسبوع ننزل فيديوهين، فيديوهات 2 او اكثر، على حسب اللي عندي فراغ. ان شاء الله اكون وياكم مستمراني، بس انتم طبعا استمروا وياي بتعليقاتكم والمشاركة واللايكات والمشترك وانشر. الو.